السلام عليكم متتبعي الكرام، مرحبا بكم معايا في قناتي قناه السيده فايزه. كنتمنى هاد لا فيديو ديال اليوم يلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم غادي نحضر معكم رغيفات معمرين كيجيو زوينين بزاف، رائعين وساهلين ماشي صعابين في الخدمه ديالهم. كنتمنى انكم تجربوهم، حيت الا جربتوهم انا متاكده انهم غادي يعجبوكم. كيجيو هانتوما شوفوا، انا هنا محيده الصوت ولكن راه عرفتي كيجيو مورقين مقرمشين بحال الوريقات البسطيله، كيجيو رائعين. حيت تبعوا معايا لا فيديو حتى الاخير باش تشوفوا الطريقه والمكونات. ومرحبا بكم معايا. بالنسبه للناس اللي يلاه التحقوا بالقناه جداد، كنقول لكم قبل ما تفعلوا بعدا جرس الاشتراك اشتركوا في القناه وفعلوا جرس الاشتراك، وما تنساونيش من لايك ديالكم والتعاليق الجميله ديالكم، وايضا بارطاجيو لا فيديو مع العائله والاصدقاء ديالكم. العجين ديال هاد الرغيفات كنحتاج هنا كيلو ديال الدقيق، شويه ديال الملح على حسب الذوق، خماره وحده من وزن 8 غرام، ومعلقه صغيره ديال سنيده، معلقه صغيره ديال السكر. هادو هما المكونات اللي عندنا في هاد الرغيف ديالنا، وكيجيو رغيفات مورقين رائعين. هنا عندنا الدقيق الناعم، اين عندي هنايا الفورس من نوع ديال الكنز، كيجي زوين، كيبقى متماسك وكيترقق، كيعطينا زعما الطوع في الخدمه، كنصحكم به. كناخذوا هنايا المكونات اللي عندنا كنديروهم في الدقيق، كندوزو نخلطوهم هكا بيدينا حتى كي يتخلطوا لنا النواشف كاملين، عاد باش كنبداو نضيفوا الماء. عندي هنايا الماء دافي باش عجنت، ولكن حيت دابا الجو بارد، يعني ملي كيكون الجو دافي ما كنحتاجوش الماء دافي، كنعجنو بالماء بارد. راه الماء بارد في العجينه د الرغيف حسن، يعني الملاوي الرغيف هادشي د المسمن كله بالماء بارد كتجي العجينه حسن. ولكن بحال دابا هاد الوقت هذا اللي الجو شويه بارد، ملي كنديروا الماء دافي كيعاوننا في العجين ديالنا. والعجين طريقه العجينه راه مهمه، كنبقاو نضيفوا الماء بشويه بشويه بلا ما كنضغطوا على العجينه باش ما تعطيناش ديك التكويرات لداخل. كنبقاو بشويه بشويه هكا حتى كنحصلوا بيدينا، كنجمعوا العجينه كتكون هكايا ماشي رطبه بزاف ماشي عاصيه، ماشي متماسكه. كنظفوا طبعا المكان اللي غادي نطلقوا فيه العجين ديالنا راه منظف مزيان، كنهبطوها من المول اولا من الاناء اللي عجنا فيه. طبعا دائما الاناء اللي كنعجنوا فيه يكون كبير باش نكونوا مرتاحين في العجين. صافي، وكندلكو غير واحد الدلكه خفيفه، يعني ماشي بزاف، غير باش يتخلطوا لينا المكونات كاملين، وكنجمعوها بحال هكايا. نديروا لها واحد شويه ديال الزيت، ونجمعوها في بلاستيك غذائي، ونخليوها على الاقل ساعتين، يعني نخليوها اكثر من ساعتين، المهم اقل وقت هو ساعتين. كترطب لينا، كتجي مدلوكه بحال دوزناها في العجانه هكا، ونجمعوها حتى ترطب لينا مزيان، عاد نعاودوا ليها الدليكه. صافي نجمعوها في بلاستيك غذائي، ونمشيو نشوفوا المكونات ديال الحشوه ديال هاد الرغيفات ديالنا. الرغيفات ديالنا او الحشوه ديال الرغيفات ديالنا، طبعا هذه العجين اللي عجنت، يعني العجين اللي كيكفينا لهاد الحشوه هذه من كيلو حتى الكيلو الا ربع. عندي هنا نص كيلو ديال الكفته، شويه ديال الفلفله خضراء، شويه ديال الفلفله صفراء، وكندير حتى الفلفله حمراء غير حيت ما متواجداش عندي ما درتهاش. جوج بصلات كبارين مشلضين بهذه الطريقه اللي كتشوفوا، شويه ديال الزيتون مقطع رقيق، شويه ديال الفخوماج الا كاين، ان كيجيو زوينين بلا فخوماج، غير هو الا كاين كنضيفوا داك الفخوماج باش كيعاوننا. وصافي، شويه ديال الهريسه الا كنا كناخذوا الحار، شويه ديال التحميره او فلفل احمر، شويه ديال الكمون، شويه ديال الكركم، شويه ديال السكنجبير، شويه ديال البزار او فلفل اسود، وشويه ديال الملحه. طبعا دائما الملحه على حسب الذوق. كنديروا واحد المقلاة وكنديروا فيها شويه ديال زيت الزيتون، ما ذكرتهاش من قبل، غير كتدفى شويه، وكنحطوا البصله ديالنا، جوج ديال البصلات يكونوا كبارين، او لا ما كانوش كبار يكونوا ثلاثه. غير كطرخى لينا شويه البصله، كنضيفوا الفلافل. هنا انا راه كنت معوله على الفلفله حمراء عندي، ومنين جيت باش غادي نبدا نصاوب لقيت الفلفله ما كايناش، اما هي الفلفله حمراء كتعطيها واحد المنظر رائع، اما المذاق راه كله بحال بحال. صافي، من بعد ما كتطلق لينا هذيك الخضره ديالنا كنضيفوا الكفته هكا، وكنضيفوا المكونات اللي عندنا، العطريه اللي ذكرت لكم من قبل.
كنبقاو نحركوا في الكفته ديالنا، ما كنتوقفوش عليها، وكنخليو النار مجهده، يعني كتكون العافيه مجهده شويه باش تنشف لينا بحال هكذا بلا ما تطلق الماء، وما نخليوهاش طيب بزاف. يعني عي كنشوفوها نشفات تغير اللون ديالها صافي كنطفيو عليها النار. هانتوما كنعري لكم المقلاه باش تبان لكم بان ما فيهاش الماء، خصها تكون ناشفه. هنا كنضيفوا داك الزيتون وهي باقا سخونه باش حتى هو يسخن معاها، يطلق فيها المذاق. طبعا هو راه مغسلناه ونشفناه مزيان، ما كيكونش فيه الماء. صافي كنديروا داك الزيتون ونديروا الفرماج ونخليوها حتى تبرد، وندوزو نطلقوا العجين ديالنا. صافي من بعد ما جبدنا العجين شوفوا كيفاش كتكون رطبه غزاله ومتماسكه، ما كتقطعش، وهكا كندلكوها غير واحد شي شويه حتى كتولي كطرطق. يعني غير شويه كنديوها ونجيبوها كترجع كطرطق. كنقطعوا العجينه هكايا كويرات، وكنديروها حرابل، وكنبداو نقسموا القطع متساويه. انا هنا باش كندير رغيفات صغيورين درت القطع صغيره، لان درت الرغيفه ديالي صغيره. كنبقاو هكا كنقطعوا بشويه، اللي كنقطعوا اللي حربناها كنقطعوها، وحنا غاديين هكا كنقطعوا كنكوروا. انا راه واخا سمحوا لي لا طولت عليكم الفيديو، ولكن باش كنشرح باش الناس اللي بغى فعلا يتعلم ويصاوب شي حاجه زوينه راه غيتبع الفيديو من الاول حتى الاخر. هكا كناخذوا القطع متساويه. طبعا الا جاتنا القطعه كانوا القطع صغيورين كنجمعوا دوك الصغيورين كنعاودوا نجمعوا وحده مع وحده. صافي كنجمعوهم بهذه الطريقه هذه اللي كتشوفوا هانتوما. هكا كنديروا هذاك الكل هكايا كويره صغيره، عينا ميزاننا كنجيبوه مقد. طبعا درنا نسيت ما ذكرتش لكم الزبده. درنا باش غادي نطلقوا العجين بشويه ديال الزبده، ذوبناها وحيدنا لها الحليب ديالها. ملي كتذوب ما كتكونش بارده بزاف، كنزيدوا ليها شويه كك ديال الزيت. هذاك شويه ديال الزيت غير باش تبقى لينا شويه هكايا ما تجمدش لينا حيت الجو بارد. هنايا قلبت هنايا الخليط ديالي لقيتو باقي دافي شويه، غادي نخليه بلاتي شويه حتى يزيد يبرد، لان خصو يكون بارد مزيان باش ما تقطعش لينا العجينه. صافي نبدا نطلق في العجينه بدا ما برد ليا شويه الخليط. ها هو من بعد ما برد الخليط مزيان صافي. دابا غادي نبدا نعمر الرغيفات او المسيمنات، كاين اللي كيقول لهم المسيمنات. كنطلقوا العجينه حتى كتولي الرخامه ديال البوطاجي كتبان لينا. هانتوما شوفوا مزيان كيفاش كتكون مطلوقه، كتولي مطلوقه بحال الورقه ديال البسطيله. كناخذوا معلقه هكذا وعيدنا ميزاننا على حسب العجينه اللي عندنا. كنطويو على هذا الشكل هذا. نديرو شويه ديما كندهنوا بالزبده، لان الزبده هي اللي كتخلي الوريقات محلولين مع بعضياتهم ما كيلصقوش، كتبقى العجين ديالنا هشيشه، كتولي هشيشه كتفرتت هكذا. نحاولوا نربعوا صافي ونعاودوا الثانيه، لان كنلبسوا وحده فوحده. هذه هي الطريقه ديال تعمار الرغيفات ديال الوالده الله يرحمها. مره واحده اخرى هانتوما كتشوفوا حتى كتولي الرخامه كتبان. صافي. وكان هذيك البلاصه اللي فيها الطويات هي اللي كنردو في الاسفل، البلاصه اللي مطويه كنردوها في الاسفل، والجهه اللي فيها ورقه واحده هي اللي كنردوها من الفوق. صافي وكنطويو عليها عاوتاني هكذا كيجيو مقرملين ومورقين، كيجيو غزالين. كنتمنى انكم تجربوهم فعلا من قلبي، بغيتكم تجربوهم لانهم غيعجبوكم بزاف. صافي وكنحطوهم هكا في الطاوه وكنبقاو مستمرين حتى نكملوا العجين ديالنا. انا عاودت معكم واحده اخرى باش تشوفوا الطريقه مزيان او تفهموها مزيان. اللي بالنسبه
هكذا غادي حتى سالينا. دائما الجهه اللي فيها الطويات كنحطوها في الاسفل ونطلقو مزيان، ودائما دهني بشويه ديال الزبده. هذه هي الاخيره. انا واخا الزبده مع البروده رجعت بحال البوماط، ولكن واخا هكاك راه كتمشي لينا العجينه. الا شفناها كتلصق لنا شويه مع الرخامه نديروا شويه ديال الزيت في الرخامه، لان الزبده ملي كتكون بوحديتها كتبقى العجينه ما كتمشيش في الرخامه. صافي من بعد ما كملنا العجين ديالنا كنضغطوا عليها هكا واحد شي شويه، كنقرصوها واحد شويه باش ما تبقاش عاليه، وكندخلوها للفرن. ودابا ملي خرجناها من الفرن هانتوما كتشوفوا كيفاش كتجي مقرمله، وما كندهنوهاش بالبيض من الفوق، لان البيض كيرطبها ما كيخليش ليها ديك القرمشه، راه كيجيو مقرمشين غزالين. كنتمنى ان الرغيفات اللي صوبت معكم اليوم يعجبوكم وتجربوهم، وتخليوا لي الراي ديالكم في الكومونتير. وشكرا بزاف على المتابعه، والى اللقاء في فيديو جديد. وما تنساوش انكم تبارطاجيو لا فيديو مع العائله والاصدقاء ديالكم. والسلام عليكم.